ابراهيم دياز ديال المنتخب ماشي هو دياز ديال مدريد. البارح السبع دار حالة في زامبيا وبين وجهه الحقيقي اللي خلع العالم. المنتخب فاز ب3-0، ولكن اللي خطف الأضواء هو المايسترو دياز، اللي أكد للجميع أنه ماشي غير لاعب عادي، هو القلب والروح ديال هذا الجيل الجديد. البارح براهيم كان في كل بلاصة في ال terrain، سجل هدف عالمي ودار تحركات ومراوغات وتمريرات بالمسطرة. السيد كان كيلعب بواحد الراحة وثقة كبيرة، وكأنه كيلعب في الدرب مع صحابه. الطريقة باش ماركا البيت الثاني كتبين ال niveau العالي وال classe اللي عنده. لمسة وحدة كانت كافية باش يهرس الدفاع ديال زامبيا ويخلي الحارس كيشوف فيها غير بعينيه. هادشي ماشي جديد عليه، ولكن الاستمرارية ديالو هي اللي كتخوف الخصوم. وبغيت نركز على واحد النقطة مهمة بزاف كيلاحظها كل مغربي حر. بزاف كيقولوا دياز كيتألق مع ريال مدريد، ولكن الحقيقة هي أن دياز ديال المنتخب شي حاجة أخرى وشي حاجة بزاف. فاش كيلبس ال tenue ديال المغرب كتحس به كيتقاتل كتر وكيجري كتر وكيعطي 200% من الجهد ديالو. هادشي كيبين أن دمو سخون على بلادو، وماشي غير جاي باش يبان، بل جاي باش يكتب التاريخ ويهز الراية ديال المغرب الفوق. هاد الجرينتا والروح القتالية هي اللي خلات الجمهور يعشقوا بهاد السرعة الخيالية. ولكن اخوتي، كل ذي نعمه محسود، وهذا المستوى الكبير اللي وصل ليه ابراهيم وهذا الحب اللي كيجمع عليه المغاربه، كاين شي جيران وكاين شي عيون خايبة ما كيحملوش يشوفوا هذه الفرحة عندنا وكيموتوا بالسم. داكشي علاش بغيتكم كاملين تقولوا تبارك الله وتدعيو معاه، وبغيت اي واحد كيبغي الخير لبلادو يهبط دابا للتعليقات ويكتب الله يحفظك يا دياز، باش نديروا ليه حصن منيع ضد الحساد وضد اللي ما يبغي لينا الخير. الله يحفظه من شر الخلق ويبعد عليه العين. في الأخير ما تنسوش تخليوا like الفيديو وتفرقعوا زر الاشتراك، وديما ديما مغرب. تهلاو.